واش جابك؟ صباح الخير. واش كاين؟ جيت نهضر مع رضوان. هضري معايا انا. بصفتك شكون؟ مرتو. خرجي فيا انا. جيت تكملي واش دارت يماك؟ لا لا، جيت نطلب السماح. اللي درتو يماك ما يتسامحش. بهدلتنا، لمت بينا الناس. واذا عمي عيسى يحشم انا ما نحشمش. نروح معاك وين تحبي، كي انتي كي يماك، d'accord؟ ما كان لا نلحقوا لهاد الشيء. على بالي بلي واش دارت يما ما يتسامحش. كانت تدافع على بنتها، هذا ما كان. كي تعرفي les mamans، ما جيتش ندير مشاكل. رضوان، جيت نطلب منك سماح على واش دارت يما.